هو والله تعبت. اجى من الشغل قبل نام، لف راسه ونام. لا يدري بشغل، لا يدري بغسل المواعين، كل يذب غسل المواعين على الرجال مو على المرأة. والدراويل التعب، شنو التعب؟ ماما ماما، عندي سؤال. جواب ماما. ماما، الدودة لحم لو دجاج؟ شنو ماما؟ الدودة ماما، لحم لو دجاج؟ الدودة لحم لو دجاج؟ الدودة لحم لو دجاج؟ يما والله ما ادري، هسه شوية راح افكر وارد لك الجواب، روح انت هسه. ماشي ماما، ماشي. هسه يا دوده، شو عرفني بالدوده؟ خليني اروح اسال ابوها، اقول له دوده لحم لو دجاج؟ يلا. يلا حبيبي حبيبي حبيبي، عندي اسالك سؤال. باوع، وينك؟ باوع دجاج. جواب. الدودة لحم لو دجاج؟ انا ابو اشتغل بالدودة، هسه سؤال اربعة. ليش جهالك؟ سؤال هذه. غير جهالك يا دودة. عظم عظم. روح نام عليك طابوقي، نام نام. راح نرى. ولي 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 ولي، راح اكمل غسل المواعين هسه. اوف، خلصها بس نوم علي، من اخذت لحد الان خلصها بس نوم علي. هسه انا شي خلصت ذني؟ شي خلصت اياهن؟ لعل على ابو الزواج، لا ابو الورط مع الورطة. واخيرا كملت، بس ايش كملت؟ وراي هدوم، اروح اغسل هدوم مال ذول الشيبة. الله يخلصني منكم ان شاء الله. دقيقة، أنا سؤال ماما، سؤال. جواب ماما، احكي، شو تريد؟ ماما، اكو ولد بالمدرسة يقولوا لي انت مو ذكي. انت مو ذكي؟ هذا هو المو ذكي اللي قال لك انت مو ذكي. انت طالع على ابوك تنقي الذكاء. راح اسالك سؤال واختبرك لو ذكي لو مو ذكي. ماشي ماما، سأليني. اذا واحد سالك سؤال وقال لك انت وين ساكن، شو تقول له؟ اقول له ساكن ويا ابوي. لا إيه، زين، ابوك وين ساكن؟ ابوي ساكن ويا امي. لا ولاك، زين، امك وين ساكنة؟ ساكنة وياي ويا ابوي. زين، انت وابوك وامك وين ساكنين؟ ساكنين ويا اخوتي الجار. نعل على والديك. زين، ابوك وامك والجهال واخوتك وين ساكنين؟ ساكنين سوية. تمشي دلع على ابوك. لا حتى انت مو بس ذكي، هذا غلطان اللي قال لك مو ذكي، انت مطي بالمطي، مو بس ذكي. اخ اخ، واخيرا كملت. اخ، واخيرا كملت، طبخت وعزلت وغسلت المواعين وكنست، وهذا بعد نايم. الله يعيني، الله يعيني، الله يكون بعوني، وهذا مخلصها بس نوم. اوف اوف، تعبت. اخ يما، خل اشوف شكو ماكو الاخبار. اليوم ماكو وقت الجهاز ابد، من الصبح للصبح. بنت النهار 24 ساعة عينس بالموبايل، 24 ساعة تقلب بالتليفون، جزعتيني، لا شغل لا عمل، طيحان حظ، 24 ساعة مقابل الموبايل. ولك يا موبايل، ولك والله هستونكم هستوني من الصبح لسه غسلت وعزلت وكنست وطبخت ونفخت، وهستوني يلا كمشت الموبايل. الله اكبر، الله اكبر عليك. ما دمرنا غير الموبايل، كل ما اشوف ايش كان التليفون قعدت شفت ايش كان التليفون، راح يخلص التليفون بيشي، التليفون بيشي. ولك والله ما كمشت الموبايل، شو وقت كمشت الموبايل؟ من الصبح لسه، هاي 5 ساعات 6 ساعات صار. من طبخت ما شفتني، من كنست ما شفتني، من غسلت المواعين وملابس ما شفتني، من سويت شيء البيت جنة ما شفتني، من كمشت هسه كمشت الموبايل شوية شفتني. امي تحط ومدايي والله. لهلك لهلك، فوق هالصيح عليه لهلك، يلا لهلك شيء ام الموبايلات. يعني انت كل حكاية والثانية لازم اروح لاهلي؟ كل ما نحكي او سوء تفاهم او شيء نروح لاهلي. جيب لي خدامه من هنا ورايح، أنا بعد ما اشتغل بهذا البيت، تجيب لي خدامه. مو بس كمشت الموبايل شوية وانا خلصت من الشغل ما قلت خطيه ولا باوعت لي، كمشت الموبايل شوية جوهرت على راسي. جيب لي خدامه يلا. اي لسانك هالطول، لسانك طلعت علي هالطول، يلا. لاهلك لاهلك، ما اريد اشوفك، لاهلك. هاي مو اسبوع عطله، يلا ولي لاهلك، انا ارتاح من عندك، لعبه روحي. ها لاهلي يعني هي صارت، بس والعباس اخذ الذهب وياي واروح لاهلي وبعد ما ارجع لك. اخذيه اخذيه، انا على بوش ابو الذهب كان في شرجه ترتاح نفسي ترتاح. زين اخذ الجهال كلهم وياي وبعد ما ارجع لك. خفة الوراحة، خلصيني، اخذيهم، انا على بوش ابو الجهال، اخذيهم. يعني هي صارت سويتها في الدوب، لعد ما دامك هيك طلقني طلقني، ما علي هسه طلقني. اطلقني؟ ايه طلقني. سهلة، انت طالب. لا لا لا، راح اخذ الجهال واروح لاهلي، يلا. روحي. لا تقول طالب، يلا امشي قومي قوموا لك داوي. على بوش ابو الجهال اسبوع عطله. يلا امشي وياي. يا يم امك. يلا عسل. الله يعافيك، عسل روحي 24 ساعة قبل. يلا امشي امشي، مو صوتك طاحت بعض جهالك. على بوش ابو امك. هاي اخر باب قفلتها، ربي عليك الله لا يجون، والله جزعت. اقول الحكومة تعطي اسبوع عطله، ليش تعطي اسبوع عطله؟ ما تفكر بالام لا بدها شو تسوي؟ والله لبسوني ربيثه ربيثه، لبسوني اسبوع، لا واحد ولا اثنين، الف نغر عندها، الف نغر عندها. هسه اول يوم عدى ما جدتي، الحمد لله والشكر ربي، بلكي تعدي سلامات ان شاء الله تعدي. خاف على الغراض على الماعين يطيح حظي لا جدتي. الله اكبر، اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان علي ولا الله، حي على الصلاة حي على الفلاح. صل على محمد على محمد. ربي لا تخليها تجي، ربي عدي ذا الاسبوع، ربي الحكومة مالها تخبرت علينا، تعطي اسبوع اسبوع، قاعد تعطي بالجملة، ربي ليش ليش ربي؟ خلاص. يما يما لا تساعد الباب، مو تدرين بالعطله جيج؟ افتحي الباب افتحي الباب. من طبيت في الغرة؟ من هذا طبه منه. خرود. يما ما اقدر اطبل، كان طبيت والله. خرود يا يما الولد ولدك. شوفي. انا على بوش قدامك. شوفي يما حضريك المطر. شو تريدين؟ افتحي الباب افتحي الباب. هاج هاج هاج، اخذيها وروحي. لا لا يما لا، عشان اشوفك. لا. شوفي شوفي يما. رجعيها. افتحي الباب. شو تريدين؟ افتحي الباب. طب منك. افتحي الباب. طب منك، امشي على بوش دار وحش. طب منك، على بوش دار من جابك علي. الغورة خرودة تخرودة ودي النعل. تعال طبي تعال تعال طبي طبي، بدت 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 بدت. بدت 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 بدت. بدت بدت عليك يا اقفوا يما باعي، انت ليش قافل الباب؟ جاي هذا يما. الباب قام يطب لي شادي. سراج. قام يطب لي كلب، ما شاء الله طبوا 400 كلب، لو ما قام الباب احسن. جيت حتى بدون عباء، تعال وياي، هذا المطب من المطب. تعال وياي، على الخير وعلى البركة. تعال وياي. على الخير وعلى قاعدين قاعدين تقولين تفضلي. بنت الزبالة. تفضلي تقولين تفضلي، عوفي. هذول يشوفوا لهم حل. قعد لا. لا تقربوا لا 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 يما، لا يما، جهال جهال. تعال تعال. جهال يما جهال. تعال سولفيني شكو. جهال يما جهال. شكو تعال. يما ضربني، تعال تعال وياي تعال وياي يما، ايش بيك؟ يما تعال وياي، ضربني، تعال وياي، قلت عيره بالموبايل. تعال وياك يما. يما. ليش يما حاكيني؟ يما ما ادري، يقول لي 24 ساعة انا بالموبايل، وانا 24 ساعة اطبخ وانفخ واعزل وارتب بالبيت وما يغزر بعينه، يما ابد كل شيء ما يغزر بعينه. يما هذا رجلك، تحمل يما تحمل يما، رجلك هذا. شو اتحمل يما؟ يما شاكه بموضوع اني، ساعة زين وياي، ساعة مو زين، ساعة يتعارك، ساعة يحبني، ساعة ما افتهمت شنو. يما رجوله كله ابوي، انا تدري البابوش لعن ما انتقل الى رحمه الله، لعن على روحه هو مقلوطني ومطيح حظي. يما انا شاكه بشي يما، يما مسوي لنا سحر، خاف مسوي لنا شيء، كان زين وياي، هسه ما ادري ايش بيه وياي. ايش بيها هليسه؟ شاك سحر سحر، من يجي السحر؟ انت فقر بنت الفقر. يما ما تعرفين كشاف كشافه تاخذيني اليه، يما والله تعبت، دا احس متغير علي هواي، اخذيني اذا عندك. وين جيت ام عباس؟ يما قبل ام عباس شنو؟ انا اشتغلت بلشت بلشت. قعدوا. اعرف واحد. يما من تعرف؟ اعرف واحد والله خوش ولد. إيه. وبيطيها بالمكان. صدق والله. والعباس. يما اخذيني اليه، يما والله تعبت، نفسيتي تعبت انا. هسه انا كذا. يما والله تعبت. يلا العاد يما قومي نروح، حتى نروح من وقت وترجعين انت وجهالك رجلك بكي حلمك اياه. يما عادي، يلا قوم خل نروح له، بس ما ارجع الرجلي، ما ارجع الرجلي نسيها، لان هذا عطله اسبوع عندكم وانا اظل هذا الاسبوع اقضي يمكم. عطله اسبوع عندكم، عندي عطله برش على الانتخابات، انا مثل القندره، ايش علي بالعطله؟ طيب عطي. إيه، هسه يلا قومينا يما، بس باعي اقول لك يما، حكي بيناتنا، عندي هذا ابن الرضاوي صغير، ايده خفيفه، يبوك قصر. يبوك؟ اي، ما هذا هذا ما غراضنا نص ما عندنا. يما هذا ما يعرف حال بكت، الله يسوي له شارة. يا هو. هو هذا راح اروح للكشاف. ناخذه يلا. يما ما ايش بيك؟ شاء بس الله. خلينا نفتهم واحدة واحدة. عائلة متمكنة بعدها 6 سنوات يبوك. يما يبوك، هو ايده صارت جسر. غراض قلنا نوصل ناخذها، ما هو. لا، مو منك، هو ما يبوك منك. مين يبوك؟ ما ادري، الغربة احتمال من عالم الغربه، بس انا كمشت اربع مرات خمسة يبوك من الجنطه مالتي والله فلوس. عارفين والله. لازم بكت الله. ونعم التربيه. دول عمرك يوم، ربي يخليك. روح للكشاف، روح للكشاف. ربي يخليك ويحفظك. شوفي، بس يحلك الموضوع تروح رجلك. ايه. تروح رجلك. لا يما، اسبوع كامل كنت واروح، اكلت 3 اسبوع واروح. كتليني. لا يما، لا يما. كتليني بالوقت. شوف ان هذا الطفل وياك قومي. انه يبوك. اي يما يبوك يما، يلا. بعد ما عندك واحد مثلا. لا يما، ما عندي، قومي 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 قومي، كلمتين ما دبرتي يما، ما جابتني يما. شوف، تعال، هذا خوش واحد. هذا شنو خوش واحد؟ وين شنو هو؟ مسوي حفلة مال بابا نويل. يما وين هو؟ وين هو؟ راس السنة بعدني هذا. يما تعال، ترى من هناك، ترى الفقر. خاله، ما شغلنا الضوء، خاله تسمعني؟ هسه وخره، هسه عمي، خاله شغلنا الضوء، خل بابا، خاله خاله تخوف. يا جن. ايه. شغل الضوء يا جن. يما يما، ايش قلت لك مضبوط؟ فول شغله. يما. ايش؟ اقعد. اوه. اقعد اقعد. استريح، استريحين. هاي استريحوا. بطل فيها شيء يسوي. استريحوا، استريحي بابا، استريحي. غالي. استريحي. لا تخليكم شيء مو مسوي. امرين السردين. دنا عنه. السردين، قول السردين. خال بنتي خطيه تعبانة نفسيتها متاذيه، ما تشوفين ايش بيها؟ بنتك؟ دقيقة، انت شبيك؟ انا بيه. اوقف اوقفي، انت بنتها؟ بنتي. وانت بامها؟ امي. لو انت بنتها؟ مضبوط. بنتك بنتها لو بنتك؟ هي امي وانا بنتها. انت امها؟ ايه امي. هاش. أمي. هاش، انت شبيك؟ انا بيه. شبيك انت؟ انا بيه. اوقف اوقف اوقف، انت الكشاف؟ انا الكشاف. هو يقول لك. انا اسالك وانت تجاوبين. هاي. هاش. هاي يا عمي خوش. لا تقول لا، ولا تقول no، ولا تهزين راسك ولا تحكي. هاي. هاش. هاي. ايه زين، انت مرات من تنامين ايه. هم تصير عندك احلام مزعجة تجيك؟ اي والله بالطيف. صح. إي شوف. والله مضبوط. خوش. إي والله قلت صح. مضبوط. إي والله يما صح. اني لا تحكي. حكي صحيح. هاش. حكيت لها عنك ما صدقت. اسمعي زين زين، انت مرات من تطلعين من تطلعين للشارع هم تجيك دوخه؟ اي صار بي. صار بي يما الدوخ. خاف حامل يمه. يما لا، مو بس. مو حامل، لا مو حامل، لا ما شفتها، انا اعرف لها. هاي. سونار سونار. عم خلي اشتغل، خلي اشتغل. يلا يلا. هاش. كمل. زين. ايه، خليه يكمل. من هذا ترحين شو اسمه مكان هم تصير عندك دوخه؟ قالت لك عندي دوخه تصير. ها. بيك عدتها علي. هم دوخة إيه، عندك؟ تصير دوخة علي. انت ما هم ما تصير مرات عندي الصداع. بابا خلينا نحكي. مرات. خليه يكمل. اوف، مرات من تطلعين بالشارع هم يعاكسوك؟ او في الشارع، يعني غير هم شارع. يعاكسوك؟ إيه، اكيد يتحرشون بيه. شوف. هاي تابعه. تابعة. تابعه. بيها تابعه. تابعه تابعه وعشرة، كمل. هل بلو. يحمى، هو يحمى، هذا الروسي. خوش. حلو حلو، اي. هسه انا حسوي لك علاج كامل وتمرين علي اسبوع واعطيك بخورات وسبوحات بركة الله. والسبحين والله تعبت. وبك خير وتدلي. قاتل الوسخ تسبح. لا، سبوحات، ايش بيك؟ شو سبوحات؟ انت ايش بيك؟ خلينا نمضرط. يلا شغل الحين، ترى اذا زعلتنا شو ما هذا السوالف يومية، انا اعرف، انا اقول لي عندي سابعه، عندي مريضه. هسه ايش عندك؟ خلاص اسوي النهاية، حل النهاية. ايش بيه هذا؟ ايش هذا بيه؟ ايده خفيفة يبوك. يبوك؟ اي والله. يا بعدها ماكو. هسه راح اخليك اياه بعد ما يبوك، لو تشيل الفلوس يجي مسنده ما يجي. تعال حبيبي تعال. اي والله دكتور، هذا يبوك. يبوك والله. يا دكتور. ايش راح تسوي؟ ايش راح تسوي؟ هسه راح اقرا له بعد ما اخليه ياخذ دينار ربع، ما لو تكوم فلوس ما يجي. يلا، بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله، صلى على محمد. كملت ان شاء الله. كمل ان شاء الله. بس فهمني شغله، جاي تقرا قران جاي. ما لك شغله انت، ما عاد ايش، ما لك شغله. هذا بعد ما يقول. بعد هذا هسه لو تخلي ملايين الدنيا كلها قدامه ما يشيل ولا ربع. انتهى على والديك. انا هسه انتهت. تمرنا شيء. خليها عليه. هو قال خليها عليك، خليها عليك غير مره، ما شايل والله ما شايل. عشان ما عندي. شنو ما عندك؟ 50 50. قبل كم يوم 100000 طلقت بشرى، جبت لك بشرى طلقت. يابا ابو بشرى وقبلها مدري منيه وقبلها مدري منيه. 100000 انا جاي اجيب لك زبائن. هسه راعي راعي. انا شوف بنتي وولد بنتي مجان. هسه بنتك علي، بنتك حسابها علي، ما يخالف بيش خير. هو ولد بنتي. اعطيني 50، اعطيني 50. غير خصم. اعطيني 50. ما عندي 50، سجلني على حساب. هسه بخور، هسه تشتري بخور ما عندي. سجلني سجلني. يا عيني دير بالك عليه. جايب لك لاستيكات وتحرق بيه. مو لاستيك هذا بخور. خلنا قلنا خلنا نقرا لبنتك، خلنا نقرا. تقرا لبنتي. الله الله ودي. تعال عيني خلنا والله نقرا. ودي. راح امسك. يا جن طف الضوء يا جن. يلا يا بمشي. طف الضوء، طف الضوء. يلا تعال. يما قل الضوء طفيه طفه. تتحكم بالضوء يما، عنده جن يسمع كلامك. قل الضوء. جن نغل، هذا جن نغل. قل الضوء طفيه طفيه، قل الضوء شغله شغله. يلا امشي يما تعال. امشي يما. تمشي ايش فيك؟ الشيخ كثير. شنو هذا؟ شحاطة الشيخ كثير. والله مو باقي شحاطه. يما مالي شحاطه والشيخ، ولك شلون باقي شحاطه والشيخ؟ شحاطه الشيخ باقي. شلون؟ بطل بطل بو. هو الشيخ سوى لك، قال راح يبطل.